السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا كاسات النسكافيه الباردة من دون فرن ومن دون كريمة. حلا جدا رائع بالطعم وبالشكل كمان. حنعمل سيروب قهوة هيك سريع على الوجه بنحطه عند التقديم، بيعطينا طعم كتير لذيذ وشكل كتير حلو. هالنوع من الحلويات فعلا كتير طيب وكتير ببيض الوجه بالتقديم، وبنفس الوقت طريقته سهلة ومنه معقد وما بده كتير جهد، فمنفضل نعمله بس يكون بدنا شي سريع للعيلة وللضيوف. كرمال هيك إن شاء الله كتير حيعجبكم وحتعيدوه مرة واثنين وثلاثة. خلونا دغري نبلش، ما حطول أكتر من هيك. أول شي بدنا نحضر سيرب القهوة السريع، بيلزم لنا نصف ملعقة صغيرة من النشا، بنضيف عليها شوية مي حتى يختلط النشا معه ويبطل عنا أي تكتلات. وباقي المي هيدي هي كوب كمية المي اللي أنا عم استعملها للسيرب، حطيت شوي على النشا والباقي هون على النار. على نار متوسطة بدنا إياها تصير دافية شوي ميلة للسخونة حتى نضيف باقي المكونات. بس تسخن المي عنا منضيف عليها ملعقة كبيرة من النسكافيه، ملعقة كبيرة من السكر، ومنحركن سوا مع بعضن حتى يدوبوا بشكل كامل. هلأ النار بدنا اياها تكون هادية، ما بدنا اياها تكون كتير قوية، ومنضيف خليط النشا والمي اللي عملناه على جنب حتى يخليها هيك شوية تمسك على بعضها. بدنا اياها تضلها خفيفة مثل قوام المي، بس ما بدنا اياها سائلة بشكل كتير كبير. هل نص ملعقة صغيرة نشا يلي ضفناها بتخليها هيك تاخد قوام السيرب، قوام كتير حلو. بكاسات التقديم بنحط أي نوع بسكوي بدنا نستخدمه. عم بستعمل بهذه الوصفة بسكويت دايجستيف، بيعطي طعم كتير طيبة للحلا. فيكن تستعملوا أي نوع متوفر عندكن. بنجهز أول طبقة كرمال دغري بس بدنا نعمل الحلا، دغري نصب الخليط على البسكوي. وعنا هون 5 أكواب من الحليب السائل، بدنا نضيف عليهم 6 ملاعق كبيرة من نشا الذرة. النشا دايما منضيفه على البارد، ما منضيفه على الساخن حتى ما يكبتل عنا. هلأ منضيفه على البارد هون من دون أي حرارة، وبدنا نخلطن مع بعضن حتى ما يكون عنا أي تكتلات من النشا. ومثل ما شفتوا قبل، البسكويت اللي حطيناه بالكاسات ما غمسناه بولا شي، ما بدنا نرطبه لأنه الخليط بس بدنا نصبه بالكاسات حيكون كتير ساخن، وهو كفيل بأنه يخلي البسكويت طري عنا. هلأ منضيف على الخليط كوب من السكر، بالإضافة لملعقة صغيرة من سكر الفانيليا، كتير بيضيفلنا طعمة طيبة على الحلا. وبدنا نضيف ملعقة ونص صغيرة من الكاكاو البودرة غير المحلى. ومن بعدها منضيف 3 ملاعق كبيرة من النسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان. وهلأ على البارد بنكون خلطنا كل المكونات، بنخلطن منيح. أكيد حيضل عنا تكتلات من النسكافيه ومن الكاكاو، بس بعدين على النار حيدوب كل شي ويصير كله متجانس مع بعضه. هلأ بدنا ننقلن على النار، نار متوسطة، ما بدنا النار قوية، وبعدين كمان بدنا ننقلها لنار هادية بس يبلش يغلي. أول شي منبلش على نار متوسطة حتى يبلش يغلي عنا الخليط ويبلش بده يشد على بعضه. مجرد ما غلى عنا منخفف النار وبنتركه دقيقتين ل3 دقايق حتى يكمش عنا منيح. منضلنا منحرك كل شوي حتى ما يصير في عنا أي تكتلات. بعد الغليان النار هادية بدها تكون، وبدها تضل ايدنا بالتحريك، ما منشيل أبدا ايدنا لأنه هي كلها دقيقتين، ما بدنا يكون عنا تكتلات وبدنا القوام كريمي. آخر شي بس نوصل للقوام المطلوب منطفي النار، منضيف ملعقتين كبار من الزبدة، ومنضلنا عم نحرك شوي بس هيك حتى يدوبوا بشكل كامل، ونحصل على هيدا القوام. قوام مش كتير رخو ولا كتير تقيل، هيك متماسك على بعضه، اسا حيشد أكتر بس يبرد. وطبيعي تشكل طبقة على الوجه. منضلنا هيك منخلط ومنحرك كل ما بدنا نصب الكاسة حتى ما يكون في عنا هيك طبقة على الوجه، دغري بتختلط على السخونة وبتصير متجانسة مع بعضها. شايفين كيف القوام هيك تقيل متماسك على بعضه، بس بشكل كريمي وسلس، منه بشكل مزعج ومتكتل. وكمان حورجيكن سيرب القهوة اللي عملناه برد هون. هيدا القوام اللي بدنا اياه، هيك قوام رخو وحلو بنفس الوقت، ولونه كتير مميز وحلو، طعمته كتير حلوة كمان. مثل سيرب الكراميل اللي بنحطه فوق الكريم كراميل بس نعمله، اللي بيكون من السكر. هون عطعمة قهوة وبطريقة كتير سهلة، بيعزز لنا طعم القهوة بالحلا بشكل قوي. هلأ بالكاسات الخليط عندي سخن مباشرة، بنبلش نصبه بالكاسات وبنعمل طبقات بين الخليط وبين البسكويت.
طالما الخليط سخن فما في داعي نرطب قطع البسكويت اللي عنا، هن لحالن حيصيروا طرايا على السخونة. ما بدنا نرطبهم لأنه كمان بعدين إذا أخدوا ترطيب من الحليب، إذا غمسناهم جوا حليب أو جوا أي شي يرطبهم، بس كمان ينزل عليهم الخليط هو وساخن حيصيروا كتير اخدين سوائل، وقوامهم حيطلع هيك كأنه متشتش زيادة عن اللزوم. نحنا بدنا اياهم ماسكين على بعضهم، وبس نقطع القطعة، بس نقلبها على الصحن ونقطعها تكون طالعة مثل الكيكة متماسكة على بعضها ومنها هيك مفرفطة. نوع البسكويت اللي عم تستعملوه بالحلا كتير بيلعب دور، لأنه بيضيف لنا طعم كتير طيبة بس ناكل الحلا بيكون في طبقات. كرمال هيك استعملوا نوع انتو بتحبوه بيكون بيعجبكن. هلا على الوجه ححط نسكافيه هيك على الوجه من دون ما نفرفطه فرافيط صغيرة، لأنه بده يدوب عنا، فما بدنا فرافيط صغيرة بتصير شكلها بعدين هيك كتير رايح يمين وشمال. هلا هول القطع الكبار لحالهم على الحرارة، لأنه بعده الخليط ساخن عنا، حيدوبوا ويعطونا هيك شكل مثل الصوص. وهيك بس من رشات النسكافيه على الوجه بنحصل على شكل حلو. وكمان إذا الطقس عندكن أبرد ما بيروح هيك يمين وشمال، بيضلوا ماسك محله وبيضلوا عاطي دويرات، يعني حسب كيف الحرارة وكيف كمان سخونة الخليط يلي عم تحطوا عليه النسكافيه. هلأ الثلاث كاسات التانيين هحط عليهم من فوق سيروب القهوة اللي عملناه وشوية بسكوي على الوجه، وحيرطب شوي البسكوي معهم بس حيعطي شكل كتير حلو. وانتو أكيد بتزينوا حسب الرغبة، هيك تزيينات بسيطة وخفيفة. هلأ منفوتن ساعتين على البراد مش على الفريزر حتى يبردوا عنا بشكل كامل ويصيروا جاهزين للتقديم ويكونوا كامشين على بعضن. وبعد التبريد صار الحلا جاهز عنا، عن جد ما بده وقت أبدا لا بالتحضير ولا بالتبريد، دغري بيصير جاهز عنا بطعم كتير لذيذ وشكل كتير حلو بالتقديم. وهيدي كاسة من الكاسات اللي عملناها، حشيل منها حتى تشوفوا كيف القوام من جوا بالمقادير اللي استخدمناها. بيطلع معنا القوام متماسك وكريمي بنفس الوقت، طعم كتير كتير لذيذة وكتير حتعجبكم إن شاء الله. شايفين بس نرش نسكافيه هو وساخن الخليط على الوجه كيف بيصير عنا من فوق هيك، بيعطي شكل كتير حلو مثل صوص خفيفة. شايفين القوام هيك متماسك، منه عم يدوب على الملعقة أو منه هيك عم يمسك بس بدنا نشيله، ماسك على بعضه وعاطي قوام كتير حلو كتير ناجح. وعن جد بيبيض الوجه بس بدكن تقدموه لعيلتكن ولضيوفكن. وفيكن كمان انتو عم تاكلوا الحلا يكون عندكن السيرب على جنب، في حال استن عبالكن تضيفوا من طعم القهوة بتحطوا عليه انتو عم تاكلوا كمان. وفي حال بدكن تقدموه مقلوب، يعني مش بالكاسات، بتقلبوا الكاسات على الصحون، ساعتها ما في داعي تزينوا من فوق، بس بتقلبوها وبتصيروا بتحطوا سيرب القهوة اللي عملناه على الوجه من فوق. هيدي الطريقة التانية اللي قلتلكن عنها، بس بدكن تقلبوها على الصحون. ورجيتكم بأول الفيديو كيف شلناها من الكاسات، هيك ما في داعي انتو تزينوها إذا بدكن، بس بتحطوا سيرب القهوة عليها وكتير كتير حلو شكلها بالتقديم. مثل ما شايفين شكلها هيك مرتب وحلو. هيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكن. صحتين وهنا.